من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. وإن كنت من الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن
الشيطان للإنسان عدو مبين إن الشيطان للإنسان عدو مبين إن الشيطان للإنسان عدو مبين الشيطان للإنسان عدو مبين آمنت بالله صدق الله العظيم.